الصفات بتنجبر تتعايش بوسط مشاكل، تقلع شوارب من شرشها وتكبها بمزابل، لا تربي فيهم كل شخص حاول يستوطي حيطك، خلي الكفونة حيطانك ارفع فيها بيتك، طريقك مايل ما تحاول مرة تمشي سيدة، عكتفك شايل هموم الدنيا كنك عبيدة، دنيا غريبة عم ترفض كل واحد بريدة، ولما تدعسها وتهينها بتمدلك ايدها. بكرة لما تكبر عاشر رجال اللي عكتفن جبال وما بيخاولوا الاندال، ايه بكرة لما تكبر عاشر رجال اللي كلامهم ختم على اللي بيده مرسال. مين ناطر سقوطك حتى يستفيد؟ حلم بعيد لاني متعود اخذ حقي بالايد. اللي مين عايش كنه ايدك اليمين، الكتف على الكتف بدنيا كلها فاسدين. اول يستوطي حيطك خلي الكفونة حيطانك ارفع فيها بيتك، طريقك مايل ما تحاول مرة تمشي سيدة، عكتفك شايل هموم الدنيا كنك عبيدة، دنيا غريبة عم ترفض كل واحد بريدة، ولما تدعسها وتهينها بتمدلك ايدها. بكرة لما تكبر عاشر رجال اللي عكتفن جبال وما بيخاولوا الاندال، ايه بكرة لما تكبر عاشر رجال اللي كلامهم ختم على اللي بيده مرسال. مين ناطر سقوطك حتى يستفيد؟ حلم بعيد لاني متعود اخذ حقي بالايد. اللي مين عايش كنه ايدك اليمين، الكتف على الكتف بدنيا كلها فاسدين. انا اللي كاسب اي تحدي والجرح عميق، عجرحي بيدي حاطط الملح لينكوى، انا اللي كاتب النهاية وراسم الطريق، يا من طعنا لكن منا نصنع الدواء. انا اللي كاسب اي تحدي والجرح عميق، عجرحي بيدي حاطط الملح لينكوى، انا اللي كاتب النهاية وراسم الطريق، يا من طعنا لكن منا نصنع الدواء، يا من طعنا لكن منا نصنع الدواء. واللي قال عنك فاشل هو اللي حيفشل، مثل ورود بأرض قاحلة مصيرها بدها تدبل. اوعى تسأل عن طريقك من وين، طريقك ما رح يرسم الا باحد امرين، الاول انك تبدا ترسم وكانك دافنشي، ما تلي كله ماشي لانه مو كل شي حيمشي، والثاني كل من شبع على شيء شاب عليه، شيبة الشباب شاحبة فشوهت يديه، كله راكب بسفينة لكن ما إلها شراع، الشاطر فيه مرخي عم يحاول يلوي لي ذراع، كله ضباع جوا غابة فتحولنا لأسود، عطينا مرجلة فلسه عنا المبدأ موجود، كسر العهود مو شيمنا لما ننوي منصيب، لكن الطعنة جوا الخاصرة بتجيك من القريب. انا اللي كاسب اي تحدي والجرح عميق، عجرحي بيدي حاطط الملح لينكوى، انا اللي كاتب النهاية وراسم الطريق، يا من طعنا لكن منا نصنع الدواء. انا اللي كاسب اي تحدي والجرح عميق، عجرحي بيدي حاطط الملح لينكوى، انا اللي كاتب النهاية وراسم الطريق، يا من طعنا لكن منا نصنع الدواء. السلام عليكم جبريل، شوفوا منك يا قلبي. السلام عليكم. صباح الخير. صباح. Completed. Mission completed. جمال عيسى صباح الخير. Thank you على ال like. ايش؟ لا الكارتة قلب والله اخي بالول. هاي جزء، هاي الجزء الاول اخي كارتة. مين عنك؟ شو اخبارك يا حبيبي؟ كيفك؟ هذا ال Rise of Tomb Raider، هي الجزء الاول هذا. طمنا عنك، شو اخبارك؟ كيفك؟ كيف الشغل؟ ان شاء الله تمام. صباحو كرثو، صباحو كرثو. ابو رعد منور، صباح الخير ابو رعد. والله يا قلبي مشتاق لك، لان الجزء الرابع كثير حبيته، ما لعبت غيره. لا انا لعبت هذا الجزء تقريبا كل الاجزاء لعبتهم، بس هذا الجزء اكثر واحد يعني عجبني فيهم، ال Rise of Tomb Raider. الحمد لله اخوي تمام، الحمد لله على كل شيء. أهم شيء، أهم شيء تكون بصحة جيدة يا أخي الكارثة، وهذا هو المطلوب. هذا حيوان أحيانا بضربني هذا، تعرف شو؟ sorry أخوي. Sorry اخوي بس مضطر يعني اسوي لك، يعني بدنا اضربك. طول ما انت بخير كان بخير. الله يسعد قلبك اخوي الكارث، والله عاش اخوي، والله مشتاق لك موت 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 موت، مشتاق لك زي ما بيحكوها اهلنا بالخليج. اي شو هاي؟ وين طالع هاي؟ فوق هاي. هاي طالعة فوق هاي. وين طالعة هاي؟ لإيش هاي؟ بتودي لوين هاي؟ بتودي لتحت. هاي، هاي اللي هون. العب دودة. ماشي، كمان شوي. صباح الخير يا بودي. حط like انت ساكت يا بودي. العب دودة يا دودة، لعبة هي. اوه هيا وين بدور عليها؟ هي الحيوانة. سبحان الله، بتلاقي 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 مهمة ملهاش خص في الدنيا بتلاقيها هون، تقعد تدور عليها، اخر شي بتلاقيها قدامك. صباح صباح بودي. Optional available mission. طيب. You there. We could use some help if that's what you're here for. نزل من قرف اللي قرفك. انا بدور على شو اسمه، وين حاطينه؟ اي وينه؟ بتنور على شو اسمه. لك مصلحة. Long time since Jacob brought an outsider here. بما ازنخ، اسمع هاي المهمة، هاي ازنخ مهمة يا كارثة. اذا لعبت هاي الجزء. We're short on hands and there's much to do. زلمة علي مزنخهم يا زلمة، وين حاطينه الارنب؟ وين مش فاهم انا، اخذهن ولا ما اخذهنش؟ لا ما اخذهنش خلص، بس هيك ضرب. حسن احمد منور، بصلاح منور بصلاح. والله يا بصلاح انت حطيت لي هاي اللعبة وانقرفت فيها انا. 8 ضايل 3 5. والله بصراحة انت دوشتني في هاللعبة هاي صراحة يعني. سبحان الله، انا جاي اسوي ال quest ملوش خص فيهم، سويت ال quest الثاني. اها. يا رب نلاقيه هذا شو اسمه الارنب الكلباوي هذا. حبل. هذا لإيش هذا؟ هذا لإيش هذا؟ لازم جبنا شو اسمه مولوتوفي معنا. هيا ليش ناخذ هاي؟ طب مولوتوف يا اخوان وين؟ خلينا نتذكر وين كان موجود هذا. هون. عن ابوك يا لارا كرفت باجري. بعت لك 3، العب الجزء لعبتهم كلهم، بس هذا اكثر جزء حبيته بصراحة. بصراحة انا هذا ختمته في ال easy mode، هسه قاعد بال hard mode هسه. ويا ريتني ما بلشت امه. يعني ختمت جزئين، الجزء هذا ال Rise of Tomb Raider وال Tomb Raider Universe يعني ما اظن اسمه. الله يلعن ابو الارانب باجري. شو هاي؟ شو هاي؟ شو هاي؟ شو هاي؟ طب ليش هاي العلامة يعني؟ مش فاهم. قرف اللي قرف. اي ارنب؟ ما مش ارنب هون. في سبايدر مان جديد، ما انت حكيت لي بدك تجيبها. لك صباح الخير اللي دار، هلا والله باللي دار. ضيعنا المدخل. عجبك بصلاح؟ هاي واحدة هون. من ضربت الله يضربكو. وين راحن؟ ما انت حكيت بدك تجيب لي اياها، وين انت ناوي تجيبها؟ There's never enough time. Never. We've got to get these towers reinforced. زلمة هلا عني انت، مش ناقصك. وين العلامات طيب؟ لا مقرفة. ايوه جيب لي اياها معهم. بدي اياها، جيب لي اياها معهم. ولا ليش انت supporter انت عندي؟ عشان مضرب؟ جيبهم، يجيب اي باي، كل اي لعبة جيبها. اسمع بدي المشكلة هذيك عليها update. جيبها، ما هي لعبة حلوة جيب. محمد بني حسام thank you like. بدري شاحن اشتغل بدري لانك اشتغلت. يا زلمة يلعن عرض الارنب هذا. وين ام الارنب؟ يعني بحطوا لي مناطق الامانة. شو هذا هون؟ ايش هذا في هون؟ طب نجرب ال shotgun، نضربه في ال shotgun. لا يا شيخ، لا يا شيخ، لا يا فط قرف اللي قرف امك. طلعت بال shotgun بتفك من عن ابوك وعرض من لعبة. ما بين updated. خلا لا تجيب لي توجعت راس هاي اللعبة هاي يا ربي. ما يا بجلطة يا بتجلطني هاي اللعبة اسمها. وين كان الكهف؟ لتحت هون. I made a انا صار لي ساعة بفكر كيف بدي افك امه لهذا السحر اللي عاملينه. اخر طلع بال shotgun. بس ادور على المدخل هسه، وين كان المدخل؟ يلا اصفن ابو الولاس، اصفن. يا ارنب، يلا منيح. Here is your lesson for في document جوا، منيح. وين ام الارنب بس؟ وين ام الطريق؟ قرف اللي قرفته. سكر لي ام حلقك انت. انت من وقت ما شفتك ما شفتش الخير اصلا. طيب وكان هون هيك. طيب نطلع له من هون. هاي النار، هاي المدخل هون. انه يكون في وحش مصيبة، يعني اذا كان في وحش وقت الوحوش هسه. في شي هون شي؟ تأكد في اشي هون؟ شو طيب هلا والله اشتير، صباحو صباحو اشتير. من فوق النشأ. ما في شيء لازم نطلع من ورا ذيك. طيب ماشي. خلينا نسيب مبدئيا. كم أرنب ضايلنا نحن؟ I've never. في شيء لازم ناخده. Fires. طيب So remote. عليكم Yet so السلام. هو ضل ايش؟ نضل فيها صباح الخير. هسه راح انام. طيب يلا صباح الخير هدي، من هناك جيت. والله لا تجنني هاي اللعبة وحياة ربي. There's never enough time. Never. We've got to get these towers reinforced. هريسة جيمنج منور. فيش شو في هون؟ فيش شي هون. والول بس تيجي دعاء سلمني عليها يا ديب. والله انك رايق يا ديب، يا ربي انك رايق. بس تيجي دعاء سلمنا عليها. طب خليك استنى قبل ما تيجي. والله انت انك انت شايف الكارثة؟ شايف الكارثة؟ يسعد صباحو هريسة جيمنج. انا راح انجنن هسه، انا هسه راح انجنن. انا ظلنا ادور على ام الارنب هسه. الله يفضح عرضك. ارنب، هي هي ارنب، هي ارنب، ارنب، ارنب. لا وقع تحت. اوه challenge complete. Yes challenge complete. Hang on dry. طيب هسه وين نروح هسه؟ بس مجنونة بالول. شو هذه؟ Mission available. Mission available. Challenge the tomb. Explore the final entrance. طيب. طيب نرجع عند عمو التنين هسه. نديم مرفوع عنه القلم. مش بس القلم، كمان الدفتر اخوي، والله الدفتر والقلم وكله مش مخلي اشي، القرطاسية كاملة. طب ماني حاطة هاي، ليش ببنط زي هيك؟ استفيد من الخشبات. والله ديب مش ضايل اشي اللي رفع عليه بلا كافي. طب ليش العوج؟ ليش العوج؟ ليش العوج بالول يعني؟ ليش العوج؟ معي الطريق. مشكلة حاطين بمناطق مقرفة. والله ما انت عارف وين بدك تنط يا كبيرة. اوه بقدر اعمل collect للشو اسمه لل oil. Nice. طب ال quest وين؟ ال quest كان يلا وين بود الطريق هذا اللي حرقناها؟ تمام. اللي مثل أديب همه اللي يفوت بالجنة. لا ذولا بفوتوا جنة دغري، ذولا كارثة. قول لي ايش هذا؟ ايش هذا؟ قول لي ايش هذا؟ ايش هذا؟ اوه لقينا كهف. اوه شو اللي لقيناه هذا؟ قول لي يا مجنون ابو الول. كهف. ايش هاد؟ والله كهف. طب هذا وين هذا؟ هذا كيف لبرا هذا؟ في document جوا. والله جوا ال document طلع. بصير بموت. ما بقدر اعمل camp هوني؟ لا. مين في اور؟ طيب شو في هون؟ شو هذا؟ بقدرش استخدمه. بقدر اطلع من فوق. حلو. شو هذا؟ في حاجة هون. طيب والله منطقة سرية طلعت. كمال منورة كمال. Thank الله ابراهيم. Thank الله. Aurora, the physician. Aurora. Now you can translate level 4 Greek. طب حلو. The road to Katesh was long and hard. Infirmity, illness, نازل and injury abounded. Aurora was a believer trained in the ways of Hippocrates, Was a the believer great Roman trained? healers. It is because of her that so many survived the journey to Katesh. It is her legacy that knowledge of healing continues to be passed down among believers. بدها كبيرة. الله يسعد قلبك كمان. والله في لسه جوات للكهف. مش هون. هذا وين بودي الكهف؟ ما بودي من تحت هذا. في مي هون. مي هون. قول اكتب لي مخبى. هذا بالمرة اللي قبل ما سويتهاش. نقتل الجوع. اتك على ال like. New gear found. شلون؟ شو نسرب ما نموت هسه ويروح هذول كل شي علينا. سوينا شوية مشاركات ولايكات يا اخوان. مالشو مالشو مالشو، ما حد يسوي مشاركات ولا لايكات عشان محظور انا المشاركات. يا الاخوان هذاك الطريق من وين بدي اروح له ذاك انا؟ طب هذا لقينا له مخرج، وهذاك من وين لقينا مخرج؟ كل ما اصعبها الواحد يلعب العاب PlayStation على الكمبيوتر. اوسخ اشي. طلعني برا، طلعني برا. نرضى عليك. من وين الطريق؟ ما في اور هون. ما بكفي اور. طيب تشوف شو مخبين هون. مخبين اشي هون. Scavenger liner بلي option. طيب طب يي كان متنا. You're the one that came with Jacob. I have something to ask of you. What can I help you with? Jacob told me you've got a knack for exploring. There are more old places, tombs, all around the valley. You may have seen the wards placed there to frighten children. It's not superstition. Those places are dangerous, but they also hold relics of our former glory. Not just trinkets, but knowledge. I believe we need that wisdom now more than ever. A decade ago, I'd have gone myself, but now I could use your skills. The scouts tell me you've already been inside one of the old tombs. Would you share what you've learned with us? Of course. They belong to your people. We don't have much, but I have these old coins. If gold has value to you, I can give you some for every secret you find. When you discover a tomb and retrieve the knowledge hidden inside, return to me. You'll be rewarded for your efforts, I promise. يلا نشوف ايش بدك تعطينا يا مجودها. An iron coin. الطريق لوين هذا بدي؟ هذا فوق. شو هذا؟ أخي بحطوا لي الشغلات بمناطق خرا. شو في هون؟ لا تموتيش، مش هسه تموتي، ما عنا ليش كبيرة تموتيش هسه. الو شو في هون؟ في شو؟ ما في شو. شو هون؟ Seems to be a map of some level sort, but 7. I can't quite read the words. طيب بس بنجيكي. ولعنا. في شي هون؟ And you two, are you hurt? I took a round in the leg. Is that you, Jacob? ما ببديت. تمام. Keeping an eye on him. All right. Watch his pupils. Don't let him nod off until we can look at him. Of course. Are you sure you won't come with me? I could use your help. We lost too many here. I need to get the wounded to safety. But when we're ready, we'll be right behind you. Your people are lucky to have you. لا والله. How are you feeling? Is there anything I can do? No. We're just waiting to see the physicians. Who is that? I don't recognize. Just let me do the talking. احكي اخوي، احكي احكي، تعرف احكي. New gear found. طيب. Bled out. Lucky? Oh, damn you, that hurts. I can't save It's the going leg. to hurt no matter The what. wound is too severe. Would you? Now, boys. Where is It has been months. father? Cut it off. Why is his apprentice pulling bullets out of me? He was at the Acropolis can't. before the fight. You're not taking my leg. You will not. I'm no help if I can't fight. Then you will sorry. die. Do you hear me? Your leg will Sophia rot. You will is with them. They'll be safe. Hold still. I'm trying, but God, it hurts. The Prophet has a plan for all of us. Rest. Still more in there. Okay, look at me. Let me see your eyes. Good. Quiet for a There's more. I can feel them. This one's in deep. Do it then. I'm ready. I wish you could see the view from my tent, Lara. The dig looks so beautiful in the early evening, when the last embers of the sunlight dying upon a good day's work. Then, one by one, the fires are lit, and the smell of roasting meat wafts across the camp. They tell me that it's guinea pig. I declined it. Roth ate too. Maybe next time I'll bring you out here too. How did your history test go? Those were my happiest memories, Dad. Being out on the digs with you. Especially when you gave me my own little plot to excavate. I liked that. Feeling that I was part of something important. I aced that test, by the way. this makes sense. If I follow these directions. ننزل هون. Should be a way to get across. Perhaps I could use a rope. Some kind of burial chamber. A basket made of silver. Magnificent. Magnificent. I can Someone broken. The other spool to get the raft closer to the island. coins for the ferryman. We may be. لا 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 لا. قرف اللي قرفك. والله يا حسن. لا هذا قلب. نخلي نور نخلي. Genau. هي مشكلة، لازم تمشي تسلسل وانا مستعجل امشي تسلسل. محمود عيسى thank you. بس خلص نتنح هون. Jacob's people were forced to work here. Looks like this was abandoned in a hurry. Did the Soviets find something down there? prophet was persecuted, and so were his followers. There's water down below. Sounds like a great volume. A coin with a... That's got to be part of the works. Here we go. محمد علاء thank you like. مهدي thank you مهدي على ال like. مهدي الخطيب. لا لا مو انا علقت. Jacob's people were forced to work here. No safety gear. Nothing to protect the workers. here. Well worn. Lara, I found a radio on one of the invaders you killed. Can you hear me? Loud and clear. I can monitor the invaders' frequencies from here while I patch myself up. I'll let you know if I hear anything useful. What more can you tell me about the Wicked Vale, Nadia? My people stay far away from that place. They have for centuries. When the Soviets were here, they tried to build an outpost in the Vale. But they angered Baba Yaga, and she drove them all mad. Grandpa told me all about her. She lives in a magic house that can walk with the legs of a bird. Do you believe all that? The house with the bird legs? I trust Grandpa. He was in the Gulag when the Soviets took my grandmother into the Vale to help them study the ruins. The witch killed her, and he's never forgotten it. What more can you tell me about the Wicked Vale, Nadia? My people stay far away from that place. They have for centuries. When the Soviets were here, they tried to build an outpost in the Vale. But they angered Baba Yaga, and she drove them all mad. Grandpa told me all about her. She lives in a magic house that can walk with the legs of a bird. Do you believe all that? The house with the bird legs? I trust Grandpa. He was in the Gulag when the Soviets took my grandmother into the Vale to help them study the ruins. The witch killed her, and he's never forgotten that. But... oh... shit! Steady. Lara, hang on. I'm picking up a transmission. You need to hear this. Overwatch! Come in! We need immediate extraction! Shit! What the hell is that? It's walking? What the... Did you hear that? That was the witch! Something's definitely happening out there. Whatever it is, we'll get to the bottom of it. No need to go inside the old temple. Head down to the wooden walkway along the cliff. There should be a rope leading to it. That path will take you straight to the Vale. This was some sort of a shrine. Pilgrims came here to show their respect. Without this... The Wicked Vale isn't far now. Just head down that wooden walkway along the cliff. counterweight is stuck. I've got to get through that door. If I could lower the gate, I should be able to climb higher. There. At least this counterweight still works. They say you never. I should be able to connect that counterweight to the winch. I should be able to connect that counterweight to the winch. Maybe I could swing it. Somehow. Damn. It's not going to do any good at that level. What more can you tell me about the Wicked Vale, Nadia? My people stay far away from that place. They have for... Mimi. Mimi. the Soviets were here, they tried to build an outpost in the Vale. But they angered Baba Yaga, and she drove them all mad. Grandpa told me all about her. She lives in a magic house that can walk with the legs of a bird. Do you believe all that? The house with the bird legs? I trust Grandpa. He was in the Gulag when the Soviets took my grandmother into the Vale to help them study the ruins. The witch... هاشمي مع المشاركات. Killed her, and he's never forgotten that. But a witch straight out of a Russian folk tale. It sounds unlikely. Just be careful. Something is in the Vale. Nothing good happens in that place. محمد thank الله وجود جاد، thank الله وجود جاد الله. ليش رحت هون انا؟ لا شو اسم هاي اللعبة؟ عليكم السلام، هلا راد. رحت حموري لب والله. اسم اللعبة Tomb Raider، Rise of Tomb Raider. يا جد انت صاحب شو اسمه رائد، حي الله. بشوف رائد، بشوف رائد نازل فيك بوسته. غريب والله. الله يخليكم لبعض وتدوم الصداقة تبعتكم لبعض يا رب. ليه؟ قصتنا والولد بدنا لمة. إيه؟ والله بتنوروا والله. ابشر يعني لمة ولا لحمة؟ انا قريتها لحمة. لمة ريحة. والله والله بتنوروا يا رائد. كيف ليش قريتها لحمة انا؟ قريتها لحمة. احا والله ابشر. وانت ما بيجي على بالك يا رائد بس ابعت لي. وكمان لمة كمان لحمة عشان باش ما تقولها مش فيش لحمة. كمان لحمة. لمة ولا لحمة بزبطش. والله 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 ما بتزبط لمة بدون لحمة. والله ابشر يا رائد. طيب بتشوف أصدقائنا القدامى؟ مش مفت... لا ولا فاطر، بس تعرف لما تكون مركز في اللعبة صار لي تقريبا فيها صار لي ساعتين، فبتصير تشوف الكلام غير شكل. حسب ميولك، حسب ميولك طبعا. هسه بقول لي هسه جاءت انه انت شو مخلي شيء بالثلاجة. ناصر تنك عليك لك 10 تنك عليك. والله بدها لمة يا رائد والله. هاد لسه هذيك المرة كنت انا وشادي، اذا بتتذكروا شادي اكتشاد يا رائد. إيه كنا بالسيرة هاي والله، انه نجمع الشباب وصبايا اللي كانوا اللي بنعرفهم يعني، نعمل هيك قعدة حلوة. عمر بن عامر thank you like. والله زمان عنه، مع ان انا شاد هي موجود هون، هو فل. بتذكر فل انت؟ فل وجلال بتتذكرهم صح؟ بتعرف الواحد كل واحد واشغاله يعني يعني الله يكون بعون الشباب والله. بس لساتنا ها على تواصل يعني معهم. بتحكي شو هذا؟ والله كل يعني كل ما بنتلاقى في البلد هون شو نحكي، لازم نعملنا لمة، لازم نشوف الشباب. طبعا ما بنسويش اشي من هالحكي، بس هيك منظر يعني. المهم نجمع الشباب. اخي وين راح هذا؟ محمد thank you thank you على ال follow. سفيان thank you على ال like. وين هي؟ ايش عملت؟ طيب like like. شو عم هذا؟ يخرب بيتكو، خرب بيتكو. يخرب بيت وعنص. انقذوني. طب وين الفلاجز؟ طب هاي السوفيت. ايوه بس اخر اثنين ولا يجننوني هذولا. خلينا نسيب محمد ابو ستيت، ابو ستيت. thank you لك يا حبيبي. لا مش resist damage from enemy short period of time. This is so without this alert the nebula process type resist damage from enemy enemy will kill themselves. ماشي will the exit enemy. Shot over the enemy's head. We can fire up 3 arrows straight locate and target while I'm doing increase steady aim. Crafting tower, no. Driving into shoulder. Will expect thing to upgrade the arrow, increasing the range of fire. Size Crafting, crafting, weapon, object name, one, no. Gonna put the hand surviving. Ooh, Bueno. Fire in the hole! يخرب بيتك وينك؟ ابو يمان thank الله، محمد thank الله. يعني هسه وين خبولي ام ال frag هسه؟ يعني حاطين لي الفلاجات بطريقة غريبة يعني. حتى thank الله. تشوفون حاطين ال frag إلى ايش يعني؟ حاطين لي اياها فوق، الله يخرب بيتكم. طب انا وين بدي احط السلاح؟ في فوق اشي؟ فيش فوق اشي. ونجرب بال shotgun. فاضي. في صندوق هناك. ليه؟ في صندوق هون. كيف نطلع لفوق هون؟ هذا من تحت معقول؟ صندوق فوق. كيف نطلع له هون؟ شو هاي؟ كيف بدنا نطلع لأمك أنت اللي فوق؟ شو هاي؟ okay. لا يا شيخ، حاطين لي اياها هون، الله يقطع. هاي وين تنزلنا تحت؟ هاي في فتحة من فوق. طب انا بدي اخطر في بال اهله انه في فتحة هون. عن وين نجيبها؟ ما في فتحة من هون. كيف بدنا نطلع لأمها الفتحة من هون؟ في فتحة من غاد. يا اخي عليهم شغلات تظل متطورين اللعبة الأمانة. ببقعش؟ طيب لقينا صندوق بالطريق، حلو. فيش مولوتوفي هون؟ فيش اشي هون نستخدمه؟ المفروض يكون في بنزين هون. فيش بنزين؟ اي بنزين؟ حلو في الموضوع، بنجيب شغلة وبننسى شغلة. شو هاي؟ بنزين. طبعا حاطينه يخرب بيتهم. You know, thank you على ال like يا بيت، يسعد قلبك يا بيت، thank you على ال follow وعلى ال like. وين ال caves كانوا؟ يعني جد اشي بخزي وبعر، حاطين لي هذول هون. شو بده يتهيأ له الواحد انه في اشي هون؟ في اشي هون. شو هون؟ كيف بدنا نطلع لها؟ هاي من غاد لازم ننزل لها. طيب وين طلعنا فوق؟ تمام نطلع لفوق. طب هي حكت طيب ونطلع لفوق. هي okay ممكن نجرب ال shotgun برضه بزبطش. في اشي لازم نجيبه من هون. طيب لا لا من وين صارت؟ تحت هي. في فتحة من هون، في اشي لازم يرتمى من فوق. فيش اشي هون. طب هاي كيف نجيبها؟ انت ليش واقفة زي هيك؟ توقفي على حالك. ولازم ننزل تحت. ننزل تحت، كيف ننزل تحت؟ صندوق هون. من شوي الطريق هناك. في اشي هون مدخل. شو هاي؟ في هون في وحدة فوق. هنا ايش هاي؟ طب هذا المدخل كيف بدنا نفتحه؟ ما استفدناش اشي من الطلعة فوق هاي. استناش اشي بالطلعة. ما استفدنا اشي من الطلعة. ما استفدنا من الطلعة بالمرة. ما استفدنا من الطلعة. خلي لازم نكمل يعني الطلعة قبل ما نلاقي لنا نزلة من تحت. أروى thank you على يا أروى، صباح الخير. في كاش هون. نعيد القصة كلها. بلعب الول. الله يلعن عرضك من مهمة، أمان الله يلعن عرضك من مهمة. عرضك. الله يلعن اللي نفضكم من اللعبة، الله يلعن اللي نفضكم من اللعبة. شير ولا نيد هاي. نيد حلو. صندوق. صندوق. طريق وين؟ عليهم مناطق والأشياء. وين؟ لا لسه نرجع على الفلاقات هسه. قليل القرف. أنا عادل thank you على ال like. وين the fucking entrance؟ من وين بدنا نجيب امه هذا؟ في فتحة، ليش حاطين الفتحة هاي؟ بهاء الدين، thank you على ال like يا بهاء الدين. هسه فهمنا، هسه فهمت. last supply drop. More coming, I've heard. A lot of boots on the ground. Whatever they have planned, I think this could be a big one. You're new with Trinity, right? First contract. Had a few mates who vouched for me. Hey, don't screw this up. Best pay you can find, but they will not tolerate. Heads up! Right there! Let's finish this! قدام؟ اي نسوي جانو. صباح الخير. تأدينا جانو المشاركات. okay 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 فهمنا فهمنا. بلشت تتضح الامور. عاملين هذيك لسبب معين الزحليقه. طيب هسه وصلت الامور. الزحليقة لها هدف معين ألا وهو هذا. في شنو ناخذه قبل ما نروح؟ أنا كبير روحي. أيوه هذا هو السبب. والله صعب أفكر. صار ساعة بفكر ايش هذا السبب خرا. طلع الزفت الخرا. هذا هيك السبب بنحل مشكلتنا نحن. طلع هيك بنحل مشكلتنا نحن، بسيطة طلعت هالقد تفكير، بس بدها شوية زفتة. عن الزفتة تبعتك. والله وجهك خير علي انت يا محمد العماري وجانو. الأمانة وجهكم خير انتو اثنين. هاج شو اللي طلعت الساعة 1:30 لسه مش صاير. ايه؟ طلعت 2:30. على 2:30 بتخلصوا؟ انا فكرت تقول على 2:30 بدك تطلع. اطلع انا. الشفاء ماجد، thank you like. الشفاء like. بس وين كان ما رجعش مرتين هون. تتسيب هذه. ايوه 12 جلد. رب. جلد فيل بيبو. بدنا وين؟ خلينا نخلص الفلاجات على السريع. تلاقوا صار.